تحياتي لكل أصدقائي على اليوتيوب، برحب بحضراتكم ولايف جديد. طيب، معانا إيه في اللايف النهاردة؟ في جزئنا الأول شائعات لجان أوراني وانسياق المتزملكين، حوار مهم جدا في الجزء الأول. عبد القادر يرد على عرض الأهلي للتجديد، حوار مهم أيضا في الجزء الثاني. ميدو يفضح أبو العينين، حوارنا في الجزء الثالث. أزمة عربية إمام عاشور، حوارنا في الجزء الرابع. وفي الجزء الخامس والأخير والمهم، تصريحات فريرا والتشكيل المتوقع للجونة. دي الحاجات اللي هتبقى معانا النهاردة. أرجو الناس اللي معانا بقى نعلى باللايكات، وبرحب بالصديق الغالي الكروان أحمد الطيب، معلقنا الرائع والزملكاوي الجميل، منور دايما اللايف. هبدأ مع حضرتك على طول بشائعات لجان أوراني وانسياق المتزملكين. حقيقة إنه يعني اللي بيحصل ده شيء متوقع. يعني خلينا نقول إنه اللي حاصل ده شيء متوقع. قصة أزمة شيكوبانزا، وأصل شيكوبانزا حذف مش عارف صورته بتشيرت، هو أصلا ما حطش صورته بتشيرت الزمالك بروفايل. ده رقم واحد. رقم اتنين، أنا دخلت على الصفحة منذ قليل. يعني الراجل استوريهاته صورته مع بازيرا لاعب نادي الزمالك، منزل صورتين معاه كستوري. منزل الفيديو بتاع احتفاله مع جماهير نادي الزمالك موجود. الفيديو بتاع تقديمه كصفقة في نادي الزمالك موجود. كل حاجة موجودة. هو أصلا ما كانش يعني صورة بروفايله أصلا من ساعة ما جه نادي الزمالك ما اتغيرتش. هو من ساعة ما جه نادي الزمالك وصورته بتشيرت منتخب أنجولا من ساعة ما جه نادي الزمالك، وما كتبش في البروفايل بتاعه إنه لاعب في نادي الزمالك. ولكن اللي بيحصل ده زي ما قلت لك طبيعي ومتوقع. ليه؟ لأنه هناك في نار ولعة. فهو عشان يجابه النار دي لازم يعمل ايه؟ لازم يعمل اللي هو بيعمله. اللجان تشتغل، الواد مخاصي يطلع يقول لك مش عارف وشيكو بنزا وحذف اسم الزمالك، والكذاب اللي بيبدأ كلامه دايما بذكر أدعية وآيات قرآنية وبعد كده يكذب. طب يا راجل انت احترم طيب البداية اللي انت بتقولها. يعني احترم الكلام اللي انت بتقوله. لا، يبدأ يقول حاجات كده بقى شغل اسمه ايه، تفقير بيفقر. وبعد كده ايه، يبدأ في الكذب انه شيكوبانزا كان حاطط صورته بتشيرت الزمالك. صورته ما حصلش من ساعة ما جه الزمالك وصورته بتشيرت منتخب انجولا. انه حذف كل صوره ما حصلش. فيديو احتفاله مع الجمهور موجود، وفيديو تقديمه موجود. ولكن ده طبعا احنا عارفين ان ده شغل لجان. هو اوراني بيقول يلا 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 انت وهو يشتغل، والعيال دي بتشتغل بالفلوس. زي ما طلع عبد الناصر قبل كده قال عليه، قال لك كنا بناخد فلوس صراحة. هو الراجل زي ما برضه قلت لكم قبل كده مأجر بقه. ده مأجر بقه. الكلمة اللي بتطلع دي بحساب، مش بحساب مثلا انه بحاسب، لا. ما علينا من الاسامي يا طارق، سيبك من الاسامي. حبيبي يا يحيى، منور. يحيى خطاب منور يا حبيب اللايف. الزملكاوي الجميل طبعا يحيى، منور يا يحيى. فهو مأجر بقه، يعني بقه ده متأجر.
خد كذا واطلع قول كذا، خد كذا، وكل حاجه لها تسعيره، عنده منيو. هتطلع تخبط في فلان هتاخد كذا، هتطلع تسافر ده طلع سافر هو وعبد الناصر 100 غمر عشان يتابعوا الانتخابات هناك، وتصاحبوا على المنافسين بتوع مرتضى هناك. ليه؟ مجدي العتال وهاني العتال دفعوا لهم زي ما قال عبد الناصر زيدان، دفعوا لهم ويلا ياخد بقى بدلات سفر وبتاع وبدلات اقامه والكلام ده كله. عيال بتتأجر، عيال بتتأجر. ويجي بعد ده كله يتكلم على واحد زي النضيف احمد الطيب. يعني تلاقي ده الواد اللي بيتأجر ده بيتكلم انت متخيل ان ده بيتكلم عن احمد الطيب. نرجع لموضوع اللي يزعل بقى، دي عيال لجان وشغاله، والموضوع كمان بقى ايه؟ يعني ما بقاش على المستخبي، لا معروف الصفحات بتاخد 3000 جنيه زي ما احمد عبد القادر قال. الواد مخاصي ده بياخد معرفش بقى ده، بس شكله بياخد كتير يعني، لان عبد الناصر كان طلع اشتكى من القصه دي وقال منعوا عني ومراتي كانت تعبانه وبتاع ومنعوا عني المرتب وقصه كده يعني. كان العيال دي كانت بتاخد مرتبات في الشهر يعني. في المقابل انه بيأجر بقه ويطلع يقول كذا، يطلع يقول على طول عبد المأمون. المهم اللي يزعلك بقى هو انسياق بعض الزملكاويه للاسف يعني. يا عمي انا هفترض معاك ان شيكو بنزا متمرد، وهفترض معاك انه في مشاكل على الفلوس، وهفترض معاك ان هو مش عايز ينزل التدريبات، مع ان الواد بيتمرن كل يوم وهيبقى جاهز لمباراة الجونة، وقد يكون اساسي في مباراة الجونة. انا جاي لكم في عبد القادر في الجزء الثاني. ولكن يا عمي انا هفترض معاك اللي حاصل ده لازمتها ايه ان انت تقول هو انا ما بيجيليش اخبار وحشه من داخل نادي الزمالك؟ يعني بيجي، بس اقول ليه؟ اقول ليه؟ انا هستفاد ايه؟ هم هناك بيعملوا كده، هم هناك بيعملوا كده، بتبقى الدنيا والعه هناك، ويطلع قدامك يقول لك لا والعه ايه، ده سويسرا، ده باريس، ده الحياه جميله هناك، وهم ماسكين مقطعين بعض، بس ده طبيعي وانا عذره ولازم يحصل كده. انا بس اللوم على البعض ومنهم للاسف اللي انا دايما بتجنب ان انا هاجمه، بس هو مصر للاسف يعني، مصر بتصرفاته. واللي انا مش فاهمها، هل يا كابتن يا تاريخي، هل انت ناقص ريتش؟ لا صفحتك ما شاء الله. ناقص فلوس؟ ما شاء الله شغال في اكبر القنوات. ناقص شهرة؟ الناس كلها ما شاء الله عارفاك. ناقصك ايه؟ حبيبي يا استاذ مايكل، صديقي الغالي مايكل اسعد، الف شكر يا غالي على النجوم، الف شكر. لا ما اعرفش والله، ما عنديش المعلومه. مايكل عازل ما عنديش المعلومه والله. فانت ناقصك ايه يا كابتن؟ يا كابتن انت الكابتن التاريخي زي ما بنقول. عيب انت لا ناقص ريتش مره تطلع تسف وتتريق بعد هزيمه الزمالك من وادي دجله، ومره تطلع تتريق بعد التعادل مع المقاولين. طب ليه؟ انت كده حيادي يعني؟ انت كده يعني عايز تظهر لهم ان انت حيادي؟ والله العظيم عمرهم ما هيامنوا ان انت حيادي، وهيفضل هو انت كده بتتقي شرهم، والله لا يفضلوا يشتموا فيك،
اوعى تفكر ان انت كده بتكسبهم، والله بتخسرنا ما بتكسبهم، والله بتخسرنا ما بتكسبهم. يا كابتن جمهور الزمالك اللي عملك، سيبك من الكوره، انت لعبت زيك زي ناس كتير، بس بعد الكوره يا كابتن ارجع بقى كده، ارجع كده. مين اللي كان في ظهرك؟ مين اللي كان في ظهرك واللي كان سندك في الاعلام اول ما بدأت اعلام وكان طوب الارض بيحاربك؟ مين اللي كان في ظهرك؟ جمهور الزمالك ليه فضل عليك. جمهور الزمالك ما يستاهلش ان انت تعمل كده يا كابتن. هو شوبير بيطلع يقول حاجة عيب في الاهلي؟ بعيدا عن وجوده في قناة الاهلي، وهو موجود في كان بيطلع يقول عن مشاكل في الاهلي؟ مستحيل. اتمنى ان انت تتخلص من النقطة دي يا كابتن يا تاريخي. وزي ما قلت لك، انت لا ناقص نجومية، انت راجل نجم والدنيا كلها عارفاك، ولا ناقص ريتش، صفحاتك ما شاء الله، ولا ناقص فلوس، برضه شغال في اكبر القنوات وبتقبض قد كده، وبتطلع في الراديو وبتطلع في التلفزيون وبتطلع في كل حته، وغير ان انت ليك برنامج بتطلع ضيف كمان في برامج. ف يا كابتن يا تاريخي، عشان حتى الناس اللي فضل عليك يا اخي، عشان ما تنيمش واحد ليه فضل عليك وكان بيساعدك وكان بيساندك وكان بيدعمك، زعلان. انت مش ناقص حاجه يا كابتن. الجزء الثاني، عبد القادر يرد على عرض الاهلي للتجديد. كابتن وليد صلاح الدين اللي انا مشفق عليه طبعا على المعركه، الله يكون في عونه. وخلي بالك عندهم ازمه. هو يعني بيحاولوا ان هم يخففوا من حده الازمه. للاسف انا حاطط، خلي بالك انا حاطط نفسي مكانهم. انا لو مكانهم في القصه دي هيبقى عندي مصيبه سودة. ايه هي المصيبه؟ المصيبه ان انا طلعت من نفسي وخدت سقف المرتبات ده، وعشان اطلع لساني طيرته 4-5 اضعاف انا من نفسي. ليه؟ لمجرد ان انا عايز اطلع لساني بس. بعد ما طار، انا النهارده مش عارف اعمل حاجه، واي لاعب النهارده هيتكلم معايا هيبقى عنده حق. يعني انا حاطط نفسي النهارده مكان وليد صلاح الدين. النهارده بقى جاي هيقعد مع مروان عطيه. يا كابتن مروان، احنا عايزين نعدل لك عقدك. هتعدل بكام يا كابتن؟ هنعدل لك يا ابني من 7 ل 15، الضعف. الكلام ده او المحادثه دي لو بتحصل في اي ظروف طبيعيه كان هيبقى الواد طاير بقى. ده هيضعف لي واحد بياخد 2000 جنيه في الشهر، قالوا له تعالى فجأة هنديك 4، ده هيطير. طب لو في بقى نفس الموظف بياخد 40، لسه جاي امبارح بياخد 40، فانا من نفسي هقول له طب يا كابتن انت حط نفسك مكاني. انا النهارده زميلي اللي بيني وبينه متر في الملعب واللي بيلعب زيه، طلعش نار من بقه ولا حاجه، ما بيكسبناش لوحده، بياخد 40. انت يا كابتن حط نفسك مكاني. هترضى بالاربعه؟ هترضى بال15؟ زميلي بياخد 150، هترضى انت بال15؟ فهي ازمه ملهاش حل. حلها ايه؟ اللي هم مش عايزين يشوفوه برضه عشان يفضل مطلع لسانه. حلها انه يمشي. ابو 150 يمشي، وابو 70 يمشي، وابو 60 يمشي، عشان تعرف تعدل الفرقه. والله ما هتتعدل. مش لو جبت وليد صلاح الدين بقى، مع احترامي، لو جبت التخين والله ما هتتعدل.
طب ازمه شيكو بنزا كده كده معديه وكده كده اما ينزل ويشارك انت كده كده حبيبي هتسكت. انما البلوى والسودة والمصيبه اللي عندكم هتحلها ازاي؟ مشيه في يناير بقى. بس لو مشيته في يناير هتطلع لسانك لمين او بمين؟ فقعدوا. كابتن وليد قعد مع احمد عبد القادر. يا عبد القادر، عبد القادر تقريبا عقده 8 9 حاجه كده يعني. يا عبد القادر يا ابني احنا هنديك 15. قال له لا والله يا كابتن انا عايز 50. ايه؟ قال له 50. ازاي يا عبد القادر يا ابني؟ قال له زي ما بقول لك. انا بقى لا هقول لك 60 ولا هقول لك 70 ولا هقول لك 80 ولا هقول لك الكلام ده كله. انا بقول لك ان انا عايز المبلغ اللي كمان مش هفاصل معاك فيه، يعني مش بقول لك 50 هتقول لي 40، لا. انا مش هاخد اقل من 50 مليون. جهز ال 50 مليون وانا جاهز على التوقيع. وده طبعا اسلوب. اه والله استاذ صلاح وادي بيقول لي لو جابوا صلاح الدين الايوبي نفسه ركب الدائري خلاص، اللي بيشتم ركب الدائري. ف ده طبعا تمهيد لانه عبد القادر عايز نادي الزمالك مش عشان الفلوس. عبد القادر عايز نادي الزمالك عشان الشعبية، عشان الجمهور. واحد هيقول لي طب ما الاهلي شعبية وجمهور، ماشي، بس جمهور الاهلي بيكره عبد القادر وبيشتموه، والعيال اللي جان على صفحاتها بتشتمه عشان ما بيدفعش، وهو نفسه قال كده. ده في عز تألقه مع الاهلي، مش انه بقى مرمي بره القايمة. ده الكلام ده في عز تألقه مع الاهلي كانت اللجان بتشتمه والصفحات بتشتمه. فعايز الزمالك عشان الجمهور، عشان الشعبية، عشان هيلعب اساسي، عشان منتخب مصر، عشان منتخب مصر. فبعيدا عن الفلوس، عبد القادر عايز نادي الزمالك، وعبد القادر بنسبة كبيرة هيبقى موجود في نادي الزمالك يعني. وكل اللي هو بيعمله من رفض عروض سيراميكا ورفض العروض اللي هي المحلية ورفض عرض السعودية ورفض كل العروض دي مقدمات لانتقاله لنادي الزمالك. وانتقاله لنادي الزمالك مسألة وقت يعني. وهو عيل بيفهم، عبد القادر عيل بيفهم، لأنه لو استمر. على فكرة عبد القادر حتى، وعلى فكرة عبد القادر أنا وجهة نظري بقى أفضل من تريزيجيه، وحاليا بمستوى بن شرقي أفضل من بن شرقي. بس هل عبد القادر هيلعب على تريزيجيه وهيلعب على بن شرقي؟ مستحيل. مستحيل حتى لو أفضل منه. وحتى لو المدير الفني اللي هم جايبينه هيبقى شايف ان هو افضل منهم، والله ما هيلعب لا على تريزيجيه ولا على بن شرقي. مفيش اي اخبار عن الارض، وقصة الارض الموضوع مبهم ومحدش عارف حاجة، والناس معرفش في تكتم ليه وساكتين ليه على الموضوع، انا مش عارف. الجزء الثالث، ميدو يفضح ابو العينين. كتب احمد حسام ميدو على حسابه على منصة اكس، قال لك من حق الاهلي الاعتراض على قرارات الحكام، كما من حق اي نادي المطالبة بالتحقيق مع اي حكم. الغريب بالنسبة لي هو موقف سيراميكا، الفريق اللي اتظلم بوجود ضربة جزاء صحيحة لصالحهم، ولم يحرك النادي ساكنا. ولم يتحدث الكابتن علي ماهر عن الظلم اللي تعرض له فريقه في المؤتمر الصحفي بعد المباراة. لا يوجد أي تفسير بالنسبة لي إلا أنها تعليمات من الأستاذ محمد أبو العينين. طبعا اللي أعلن من قبل إنه في مباراة فريقه ضد الأهلي بيكون مبسوط لو أي من الفريقين فاز بالمباراة. هي دي الرياضة، هي دي المنافسة، الدوري المصري إلى أين؟ الصراحة كلام محترم جدا من ميدو. يعني ما اعتقدش ان ميدو يبقى مستغرب، لانه هو نفسه بيجاوب اهو. يعني ليه علي ماهر ما اعترضش في المؤتمر الصحفي؟ انا عايزك بس تتخيل ان احنا شلنا الاهلي وحطينا الزمالك.
انا عايزك طبعا ده لو الزمالك كانت البلانتي اتحسبت يعني. بس انا عايزك تتخيل ان الزمالك هو اللي مكان الاهلي. البيانات يا جدعان، ده السنه اللي فاتت الاخ محمد مصلحي، ما نعرفش هو فين نصيبه دلوقتي، الاتحاد اتذبح في ماتش الاهلي، وركله جزاء يحيى عطية الله. خبراء التحكيم كلهم بلا استثناء اجمعوا ان الاتحاد السكندري والسنه اللي قبليها يستحق ركله جزاء على يحيى عطية الله، وكان المفروض الاتحاد يطلع كسبان الاهلي. صوت صرصور الحقل، ولا حياة لمن تنادي، ولا بيان، ولا اعتراض، ولا المدير الفني اتكلم، ولا الهوا. جه في ماتش الزمالك عبد الغني محمد خد انذار تاني سيموليشن، خد انذار على السيموليشن، وكان الانذار التاني والطرد. طرد صحيح ما فيهوش اي حاجه، والكره ما فيهاش اي ركله جزاء، واترجعت في الفار. بيانات واعتراض على التحكيم والحقونا يا ناس والشغل اللي بالكوا فيه ده. طب وماتش الاهلي حضرتك، ما انت ده انت اتدبحت فيه. ده كل خبراء التحكيم اجمع، وكل خبراء التحكيم في ماتش الزمالك والاتحاد اجمعوا انه عبد الغني محمد سيموليشن ويستحق الانذار الثاني والطرد. ما انا بتكلم على الاتحاد دلوقتي، ما انا عارف انه ابو العينين، انا بتكلم على نادي الاتحاد الواقعه اللي حصلت قبل كده. فالاخ ابو العينين سكتم بكتم، علي ماهر ولا سيره في المؤتمر الصحفي. انا عايزك بقى في ماتش الزمالك مع سيراميكا يبقى في فاول، بس فاول لسيراميكا ما يتحسبش، واتفرج بقى على الصياح وعلى البيانات ده بقى الايه، هي دي ويا ريت يا ريت بعد كل ده ان الناس عارف ينافس. يعني يا ريته عارف الا لسه بينافس على الهبوط في المركز العاشر في المنطقه الدافيه في نص الجدول. يا ريت بعد ده كله عارف يتنيل ينافس. الجزء الرابع، أزمة عربية إمام عاشور. صعبان عليا الواد إمام، والله صعبان عليا لاعب بهذه الإمكانيات بيتعرض لهذا الكم من الظلم الصراحة. يعني الواد بياخد 25 مليون، 15 و10 إعلانات، ظلم فج. ولعيب دريجين لعيب دريجين بيفضل يمشي بيجري بالكرة لحد ما يطلع اوت، ياخد 160 مليون. والله ظلم بي. لاعب شايل الفرقة، إمام عاشور شايل فرقة النادي الأهلي، والفرقة من غير إمام عاشور تفقد 50% من قوتها، من غير وسام أبو علي تفقد 25 كمان. وعلى فكرة دول أحد أهم أسباب أزمة الأهلي. الدرجين زيه زي أي لاعب، هو جاي تطليع لسان بس. لاعب عادي جدا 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 جدا، مجهود بس، درجين بس. انما انه يخلص ماتش ولا لا مش بتاعته. اللي يخلص واللي يشيل الفرقه امام عاشور. اما يبقى واد زي ده ويتظلم هذا الظلم، ياخد 10%، ياخد عشر مرتبه، ظلم والله. انا قلب عند امام عاشور الصراحه. رخر الواد يا عيني بيتنشأ وبيتمحك، وراح اشترى عربيه بالقسط وزنق نفسه. اشترى عربيه زي عربيه الواد درجين فقرة الفرن، فقرة تهدئة النفوس. راح اشترى عين عربية زي عربية الولا، اشتراها بالقسط. ما الواد معهوش، غلبان بياخد 25 مليون. يعملوا ايه ال 25 مليون؟ 25 مليون في الزمان ده يعملوا ايه يا جماعة؟ اعقلوا الكلمة. راجل بياخد 2 مليون تقريبا في الشهر، يعملوا له ايه دول؟
يعني 2 مليون في الشهر دول يفتحوا بيت؟ انا مش عارف الواد ممشي اموره ازاي. تلاقي جمعيات بقى، يعني تلاقي الحاجه حماته بتعمل له جمعيات. ما هيمشي حياته ازاي 2 مليون في الشهر؟ فالواد راح جاب عربيه بالقسط يا عيني، معهوش. التاني غرقان في الملايين، هو وابوه هناك في بيشتروا فيلل في قصور في المنيا هناك، والواد مش لاقي. الواد امام مش لاقي، راح اشتراها بالقسط. طب فاليو، اشترى يا عين العربيه بالقسط عشان بس يبقى شبه الواد درجين بس. فانا قلبي عنده والله. مش عارف مين يستحمل. روح يا ابني على الخليج، يا ابني اطلع على السعوديه، يا ابني امن مستقبلك ومستقبل العيال، وهات العربيات وروق نفسك وادفع الاقساط اللي عليك دي. ده مالهمش امان، هيرموك في لحظه وما تلاقيش تدفع اقساط العربيه. اسمع مني. اشترى نص المنيا. استاذ نوع بتقول اشتروا نص المنيا، اشتروا المنيا كلها. اخيرا تصريحات فريرا والتشكيل المتوقع للجونه. مبدئيا انا سعيد جدا بتصريحات فريرا، وحسيت، انا قلت لكم امبارح في اللايف بتاع امبارح، انا حسيت ان ممكن يكون كلامي وصل له، الله اعلم، لان الراجل تقريبا بيرد عليا النهارده يانيك فريرا بيقول: اذا شعرت ان اي لاعب يفكر في مباراة القمة من الان فلن يكون في حساباتي، تركيزنا في مباراة الجونة الان لا غيرها. انا قلت كده امبارح. والله استاذ مايكل اسعد، عربيه ب 20 مليون، شويه جعانين ومنظره فاضيه. ما هو بص يا استاذ مايكل، ما هو الواد ده كان كابوسه في الزمالك يعني، وهو موجود. والله العظيم انا بتكلم بمنتهى الامان، وهو موجود في الزمالك كان الصراحه نجم الفرقه كان امام عاشور والله، واللي كان شايل الفرقه في اخر سنتين الصراحه. يعني امام برضو مستواه يعني بدأ يعلى واحده واحده، يعني في اخر سنتين قبل ما يمشي كان امام هو نجم فرقه نادي الزمالك. بس كان مين المتصيد؟ هو الواد الجعان ابن الجعان. ف هو كان عايز يخلص لانه كان مظلوم، حاسس انه مظلوم في الزمالك، فهرب منه وراح ميتلاند ورجع على الاهلي، عاش الوضع وخد الليله وخد برستيجه. فتيجي يا دي انت تنط لي تاني وانا ما رايش غيرك؟ فنط له في الاهلي خد اكتر 10 اضعافه. طب في الزمالك كانت مبلوعه، كان هو مثلا بياخد 3 4 مليون، وكان الواد الدرجين بياخد 7. كان فرق 2 3 4 مليون ما بينهم وما بين بعض يعني. انما ناخد 25 تاخد 160، ما هي نطه برضه غريبه. نرجع بقى لموضوعنا. انا سعيد بتصريحات فريرا، وحاسس انه هو حد قال له الكلام اللي انا قلته. انا كنت قلقان وقلت الكلام ده امبارح. الحركات اللي بتتعمل حسستني ان مفيش اي اهتمام بمباراة الجونة، ولكن الراجل بيرد النهاردة وبيقول انه اي لاعب خارج عن التركيز في او بيفكر في مباراة القمة هستبعده من تشكيلتي. قال كمان فريرا: جماهير الزمالك تجعلني مستمتع. طبعا انتوا عارفين ان هو بيعمل دايما مؤتمر صحفي قبل المباراة ب 48 ساعة، بيومين يعني. فعمل مؤتمر مباراة الجونة النهارده. جماهير الزمالك تجعلني مستمتع بما يقدموه، هناك أعداد كبيرة تحضر في كل المباريات ونشعر لهم بالامتنان، وعلينا أن نشكرهم بتقديم أفضل ما لدينا في كل المباريات وأن نؤدي ما علينا بكامل طاقتنا. طيب الموقف إيه؟ أعتقد أنه بارون أوتشينج هيشارك، لأن عمر جابر لم يكتمل شفاؤه، ممكن هيرجع على مباراة القمة. قد يشهد تشكيل الزمالك الحضور الأول لبارون أوشينج،
معرفش هل هو هيجازف بيه ولا المشكله انه مفيش، يعني حتى محمد شحاته اللي كان ممكن يلعبها برضه مصاب ولسه ما رجعش من الاصابه يعني. وعبد الحميد معالي، يعني تغيير كامل في الجبهه اليوم. طيب التشكيل مين؟ محمد صبحي في حراسه المرمى، حبيبي عم حسن، استاذ غريب ندى، منورين الدنيا. محمد صبحي في حراسة المرمى. الراجل بيفكر في إراحة حسام عبد المجيد، يخليه جنبه على الدكة خوفا من إنه ياخد الإنذار الثاني. فممكن تلاقي صلاح الدين مصدق ومحمد إسماعيل قلبين دفاع. على اليمين أوشنج، وعلى الشمال طبعا فتوح بعد غياب محمود بن تايك للإيقاف. وسط الملعب دونجا وعبد الله السعيد، وأمامهم ناصر ماهر. على اليمين عبد الحميد معالي، وعلى الشمال شيكو بنزا أو آدم كايد برضه لسه. وفي الامام اكيد عدي الدباغ. ده تشكيل الزمالك. الكيني ممكن يبدا، ما انا بقول انا ما بحبش عمر جابر اصلا. احمد اسماعيل، انا اصلا ما بحبش عمر جابر. بصوا يا جماعه، انا شخص اصلا ما بينساش. انا ما بنساش لاي حد اي حاجه، وبالاخص اللي بيعمل اي حاجه آه للزمالك. يعني انا عمري ما نسيت. انا من الوقت ده وانا بكره عمر جابر، بكرهه كلاعب، ما بحبوش. ولو مسؤول همشيه من النادي. انا لو مسؤول في نادي الزمالك همشي عمر جابر من النادي. ليه؟ لو تفتكروا في مره كان عمر جابر اتصرف تصرف فردي، وراح احتفل مع او اعتذر للجمهور بعيد عن لعيبه نادي الزمالك او حاجه كده يعني. راح خد اللعيبه كانت زعلانه من الجمهور الالتراس، وهو راح قعد يعمل لهم كده ومعلش وسامحونا، بعيدا عن ايه؟ عن باع اللعيبه يعني. من ساعتها وانا بكره الواد ده. دي واحده. التانيه، هو كان عامل فيها حلمي زمورة، وعامل فيها مولود في التالتة يمين. فطلع سويسرا فشل، طلع أمريكا فشل. أما جه رجع بقى، أنا توقعت إنه يرجع بقى على الزمالك، وكان في عزه وكان لاعب دولي وكان في المنتخب والزمالك كان محتاجه وكل حاجة. رجع على مين؟ على بيراميدز. ليه؟ عشان كان بيراميدز بيديله 25 مليون هو، وكان هياخد في الزمالك معرفش 7 أو 8 مليون. فاما بعد كل الهيصه اللي هو عملها دي، وانه مولود في الثالثه، اللاعب الوحيد اللي جمهور الزمالك ساعه احداث الدفاع الجوي، اللاعب الوحيد اللي جمهور الزمالك راح ودعه وهو مسافر سويسرا، وابن النادي وبتاع. طب فين ابن النادي؟ رجع على بيراميدز. فانا ما بنساش وباخد مواقف. ولاعب زي ده لا، ما احبوش. الشخصيات اللي زي دي ما احبهاش. الشخص اللي يبيع فرقته عشان ياخد بونت عند الجمهور، لا انا ما احبوش. الشخص اللي يبيع، اللي يعمل لي فيها، عارف، لو لاعب عادي وقرر ان هو يرجع على بيراميدز عادي، انما ما تعمليش فيها انت ابن التالتة يمين بقى ومولود في التالتة يمين وبتعشق النادي، واما بيراميدز يغريك بكام مليون زياده تبيع بقى العشق والحب وتروح بيراميدز. ترجع تروح واما يقرروا ان هم يرموك ترجع بقى الزمالك ويرجع العشق والحب. انا ما بحبش التمثيل ده. ده لاعب ممثل وانا ما بحبوش الصراحه. وفنيا كمان هو اصلا مش مديني مبرر فني ان انا احبه اساسا. وفي ناس كتير انا شايل لها مواقف. احمد حسام ميدو ده مهما يعمل عمري ما انسى موقفه ايام شله الغردقه، وراح اتصور وطلع لسانه لينا احنا، طلع لسانه للجمهور. ما جمهور الزمالك كله كان نار من شله الغردقه والخطيب وفرج عامر وحسن مصطفى، كانوا عمالين يخربوا في النادي، وهو يروح الاول في برنامجه يدافع عن قرار الوزير ضد جمهور الزمالك، وبعد كده يروح يتصور معاه. فانا المواقف زي دي انتوا الناس ممكن تنسى، انا ما بنساش. اي موقف يتعمل
يعكنن عليا ما بنساهوش لو مين، وما احبوش لو عمل ايه. اللي في القلب في القلب. ممكن تختلف معايا، تختلف، انت حر. هي دي في النهايه وجهات نظر. لا انا هحب عمر جابر ولا انت هتكرهه. وعمرو هو بيقول انا حسيت بخنجر جوه ظهري. طب ما تحبش ميدو بقى. الجزيري لسه بره الصوره. انا بسعد دايما بوجودي مع حضراتكم. تصبحوا على خير.